السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وسهلا بالجميع. أدعو الله لكم جميعا بالسعادة في الدنيا والآخرة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن بإذن الله تعالى سنتعلم وضع المساحات الخضرية وإزاي بننشئ الأغصان بشكل مختلف بوضع الظلال أولا كما سنرى إن شاء الله تعالى. والآن نضع الأماكن المظللة والأماكن المضيئة بشكل مبدئي في مساحة المية، ثم بعد ذلك نعطي المساحات الخضرية بشكل مبدئي أيضا، وهذه انعكاسات في المياه بضربات رأسية من فوق لتحت، وفي النباتات من تحت لفوق هكذا، وفي المية من فوق لتحت، ثم بعرض الفرشة ضربات سريعة كده عرضية. وطبعا دي كلها ألوان مبدئية. المساحة الخضرية هكذا بألوان مبدئية كما قلنا. طبعا بتشكل معانا ألوان فاتحة وألوان غامقة، وهنحدد الأغصان بشكل جميل بلون غامق إن شاء الله بعد قليل. ثم بعد ذلك بالضربات الفاتحة نكمل تباين هذه الأغصان بشكل رائع إن شاء الله. المنظر كله عبارة عن نهر ومساحات خضراء كبيرة وأشجار كثيفة. اللون الأخضر والمية من العناصر المبهجة في المناظر الطبيعية. وهكذا وضعنا الألوان المبدئية بالنسبة للمساحات الخضراء، ومراعيين طبعا الأماكن المظللة، وإن كانت بشكل عشوائي مبدئي إلا إنه برضو بنراعي الأماكن المظللة. وبعد الضربات الرأسية انعكاسات الأشياء في المياه، ولسه طبعا المية فيها شغل كتير. وهنا القطعة الأرضية باينة من تحت وعليها النباتات. لسه النباتات دي هنعمل فيها تباين رائع، ولكن كما قلنا ألوان مبدئية. بدأنا في الطريق مضيء من هذه الجزئية، ولكن من الشمال يعني هنعمله لون غامق شوية. بجانب الطريق جزء من الأرض باين، نعطي له لون مبدئي أيضا. بعد كده بضربات عليه وبعض النباتات البسيطة ستكون في هذه المساحة إن شاء الله. هذا الطريق بلون غامق شوية هنا، ولكن المساحة اليمنى من الطريق ستكون باللون الفاتح هكذا. ثم نقوم بالدمج، وبعد قليل سنعطي باللون المضيء في نهاية الطريق. هنخليه مضيء جدا. سريعا يعني انتهينا من الطريق ولسه فيه لمسات بسيطة إن شاء الله. والمية من تحت تاخد الإضاءة شوية، وإحنا رايحين ليم النباتات بنحافظ على الظل اللي إحنا وضعناه الأولاني.
وبعض الضربات بالألوان اللي فوق المية دي. ده جسر ظل بين الأرض والمية، وجسر ظل بين الطريق والمساحة اللي باينة اللي احنا شغالين فيها دي. وجسر ظل بين الأسفلت والأرض. جسور الظل بتحدث تباين، جسور ظل في المساحات الخضرية، ولكن جسور ظل لائقة بالفروع والأغصان العشوائية، فروع وأغصان النباتات. وهيبان الكلام ده في الجزء اليمين هكذا. نحن الآن نضع جسور ظل للأغصان. الأماكن العميقة بنختارها وبندي لها باللون الغامق زي ما احنا شايفين، وهيحدث تباين رائع جدا بعد قليل. تابع معايا وشوف. ولكن مبدئيا وضعنا الأماكن المظللة اعتبرها جسور ظل، يعني ادينا مساحة خضرية فاتحة. كنا بنعمل الأول بندي مساحة غامقة باللون الغامق الأسمر أو الزيت الغامق، وبعد كده نضرب عليه بالفاتح. الآن وضعنا المساحة الخضرية، ولكن حطينا تباين الأغصان سريعا باللون الغامق في مساحات معينة. تابع معايا وشوف ازاي الأغصان هتبان بشكل جميل سريعا واحنا بندي باللون الفاتح. وآدي المية بندمج ألوانها شيئا فشيئا، وبندي فيها بعض الأضواء، ولكن محافظين على الظلال تحت الأشجار والأماكن اللي فيها جزء من الأرض لها ظلالها تحت في المية أيضا. إضاءة سريعة في الطريق في هذه الجزئية أيضا. وبعض الملامح في الكتلة الأرضية اللي باينة معانا دي، كي بعد ذلك نحدث التباين في النباتات الموجودة هذه. طبعا المية في أجزاء باللون الغامق وأجزاء باللون الفاتح، انعكاسات الأشياء الموجودة على الأرض. وحتى في النباتات البعيدة عملنا جسور ظل برضو للأغصان، وبعد كده نبدأ ندي باللون الفاتح جسور ضوء وجسور ظل. عملنا التباين بالظل، وهي دي فكرة النهاردة. إن إحنا بنعمل التباين بالظل أولا، فاتح وبعد كده غامق المساحات العميقة بين الأغصان وبعضها، وبعد كده بالفاتح تاني مرة أخرى. بيحدث الكتل الخضرية اللي احنا شايفينها دي والأغصان المتراكمة ومتراكبة بعضها على بعض. تأمل وتابع وضع الأغصان في الأطراف باللون الفاتح خالص، أخضر فاتح خالص أو في الأصفر. وشوفوا احنا رايحين ليم الكتل اللي احنا حطيناها باللون الغامق هكذا. بدأنا كل كتلة بتبان
على حدة زي ما احنا شايفين، وفروع النباتات وألسنة النباتات الممتدة على هذه الجسور التي وضعناها مبدئيا هكذا. طبعا غصن وراه غصن، والظل بيكون على اللي ورا، أما الأمامي فاتح زي ما احنا شايفين، أطراف كل غصن باللون الفاتح، وبعد اللون الفاتح مباشرة بتلاقي اللون الغامق اللي احنا وضعناه، فبيحدث ذلك التباين اللي أمامنا. أغصان بالفعل وكتل شجرية لم توضع بعشوائية، ونفس الكلام في الناحية اليمين، ولكن الناحية اليمين واخدة إيه، خضار بارد شوية في الظل، قللنا فيه اللون الأصفر، لون الحرارة والضوء. والأطراف الخارجية القريبة من الضوء بتاخد أضواءها باللون الأصفر هكذا. تدريج اللون مهم، وإنك تضع ضوء وأعلى ضوء مهم، وتضع ظل وأعلى ظل، فده بيحدث تباين وتدريج لوني بيبدو رائع في العنصر اللي انت بتشتغل فيه. طبعا مساحة الأرض فاضية جنب الطريق، في جزء بسيط كده فاضي، وبعد كده الكتل النباتية والأشجار والمجموعة اللي احنا عملناها على الجزء ده من الأرض، بدأنا نضع فيه أيضا تباين وأضواء هكذا. سريعا ظهرت معانا هذه النباتات. كيف تظهر المساحات النباتية بشكل سهل في المناظر الطبيعية؟ هنبدأ ندي الفروع القريبة والأبعد فالأبعد بشكل سريع باللون الأسمر، وكلما ابتعدنا كلما يعني صغرنا حجم هذه السيقان وهذه الجذور. هكذا. أشجار بعيدة، شجرة قريبة في اليمين سريعا هكذا، وبعض الأشجار في نهاية الطريق في الناحية التانية دي بعيدة بشكل سريع كده، وتباين سريع، جسور ظل سريعة للقطعة الأرضية دي، وبعض النباتات القريبة في المساحة الفاضية دي بنأسس لها بلون غامق شوية، وبعد كده نضرب عليها بضربات فاتحة كي تنتهي رحلتنا النهاردة سريعا. منظر سهل وبسيط ومريح. أدعو الله تعالى إن احنا نكون استفدنا مع بعض، وفي الختام كل الشكر والتقدير للمتفاعلين والداعمين. بارك الله فيكم. أدعو الله لكم بالسعادة في الدنيا والآخرة، وأدعو الله تبارك وتعالى أن يصب عليكم الخير صبا، وألا يجعل عيشكم كدا،
وأن يمتعكم بأسماعكم وأبصاركم وقواتكم أبدا ما أحياكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.